باسم الكريم بدينا ورجعنا معكم في الحلقة 29 من راجا راديو family. معكم سعد. معكم انس. وكي داير السي انس؟ كي داير؟ بخير. وايام. غبرنا ياك. غبرنا 45 يوم ديال البطولة توقفات، 45 يوم باش شفنا البطوله، ما شفناش. رقم قياسي يعني. والله الا صاحبي، عرفتي انت كتنسى واش واقيلا كاع والله لعبه إلا نسينا كاع البطولة ولا. صراحة توحشنا الرجاء، توحشنا الاجواء، توحشنا الفقصه، داكشي ديال المؤجلات والفقصه ديال les arbitres وديال ديال اللعابه وديال كل شيء. صراحة هذيك كتبقى هذيك كل سيمانه كتفرج في الفرقة ديالك، كتبقى حاجة زوينه. الحمد لله اليوم غترجع البطولة نهار الاحد ان شاء الله، الماتش ديال الرجاء والفتح. غادي ندويو على الماتش، غادي ندويو على الاستعدادات، غندويو على المرحلة هذه اللي فاش كانت الرجاء واقفه، اللي حنا بقينا ناعسين ونفقنا لقينا باقي بنادم باقي بقينا حدانا. مازال بقى مشكل. بنادم باقي واحد حدانا. والله الا الرجاء زاوية راه باغانا الكره. والله إلا قبل ما باغا. نبداو بغينا نترحموا على اللاعب ديالنا، واحد من الاساطير، دحان ساقيم. الله يرحمه مسكين. اللي توافاته المنية السيمانة اللي فاتت، واحد من الاساطير ديال الستينات والسبعينات. الله يرحمه. كنظن اولادو هما واحد فيهم راه كان لعب في الرجاء، كان وقيلا في خريبكا، كان عنده واحد الكوشيه مزيانه. الله يرحمه، الله يرحمه يرحمهم. في هذا النهار، الله ويجدد يصبر عليك العائلة ديالو هادشي اللي كاين. الصغيرة والكبيرة. هادشي اللي كاين. الله يرحمه، الله يرحمه ويجدد عليه الرحمات. آمين. غادي ندوزو كما قلنا 45 يوم وقفنا، حتى الناس لعبوا مؤجلات اللي كنقولوا شي وحدين كنا كنقول كانوا لا كيقولوا قلنا راه صافي هربوا، صافي حنا غادي كنقولوا صافي راه مشات ضربوا علينا. الدورة صافي. كيضربوا علينا الدورة. جينا نشوفوا لقينا بنادم باقي حدانا. كي حدانا. وحدين راه كنت كنسمع كانوا كيقولوا غادي نساليو مع الكاف وغندوزو نصدروا بنادم واحد 6 ولا 9 النقاط. جيت نشوف لقيتهم باقيين حدانا بحالنا بحالهم. والله الا صراحة و surtout الماتش ديال الجيش والبركان اللي تلعب مؤخرا تا هو تعادل، كاع هاد النتائج في الصالح كاع في الصالح ديال الرجاء كاملين. صراحة باغانا كره، باغانا مازال باغانا البطولة. اللعابه دابا ما عندكم حتى شي عذر، ما كاين حتى شي عذر. اخر ماتش contre اسفي راه الحمد لله كان 3 النقاط، دابا الفتح ضروري خاصنا 3 النقاط. سميتو المغرب فاسي 31 نقطة، الجيش 31، حنا والوداد شي لاصق في شي مزيان. مزيانه. مزيان. كتبقى داك التشويق كيبقى مزيانه. دابا خاصك تفتتح ال retour 3 points ديال 5 دابا الماتشات. خاصك تحفظ دابا. 5 الماتشات اللي مسبقين لك دوك الاولين اللي دوزتيهم في ال aller سلكتي فيهم، دابا ال retour خاصك دير احسن كما درتي في ال aller، احسن ما درتي. اش بان لك نتايا؟ واش بان لينا حنا راه رمانا دابا مغمضه. بعد غادي خاص الصراحة نتمناو ان شاء الله غادي ان شاء الله يكون 3 نقاط. خاصنا هذه هي الفرصة ديالنا الا بغينا نزيدو مزيان في البطولة في هذا ال retour. صافي دابا هنا ما كيبقاش كاين شي خاصنا مرحميني. الماتش الاول غادي نشوفوا صافي، عاوتاني غيبان لك الفرقة العربون. كيفاش غتولي، كيفاش غادي. دابا راه شحال دابا قريبه شهرين دابا ما شفتيش 45 الفرقة. يوم. ما 45 شفناش يوم. الفرقة ديالنا، ما عرفناش كيفاش دايرة، كيفاش الامور ديالها. تلعبوا ماتشات وديين، اما ماتشات وديين ما كتحكمش عليهم، كتشوف غير الفرقة كيفاش غتكون. اخر ماتش لعبوا contre المحمدية ربحوا ب5، ولكن هادشي كامل حاجة، ولكن ملي تدخل المعقول خاصنا نشوفوا حاجة اخرى، خاصنا نشوفوا الفرقة ديالنا دابا. راه اللعابه ولا المدرب ولا هذاك الشيء راه ما عندك حتى شي عذر، اللعابه كلهم واجدين، كاع اللي كانوا ناقصين فاش جاو في الانتقالات شي شوية كان شوية physiquement باقي ما مزيانينش، دابا راه خاصهم يكونوا واجدين. خاصهم يكونوا واش واجدين. بغاو راه؟ صافي، راه صافي، اش بغيتي؟ راه هادشي اللي كاين. ايوا حنا غادي نشوفوا كانوا في هاد الايام بداو شي ترتيبات في الاكاديمية، بداو كيقادوا، بداو كي شوية مزيان. هاد القضية هادي تخليش بحال ديك بعض المرات كتشوفهم اصاحبي كيتريني وكيبان لك الحيوط هذاك الشيء المرطوب بحال لاعب في terrain السلك. الله يلا. دابا بغاو يبداو كيقادوا في ال design ديال الاكاديمية. هنا واحد الجانب من ال design هو صراحة انا كيبقاو الاذواق. تناقش. ولكن هذا الصراحة ملي انا اللي تارتني انا غير هذه التصويره هذه، هي اللوغو مزيان، تقدر دير لوغو، ولكن هاد كما قلتي كابتن ماجد هذا لا لا. علاش؟ كابتن ماجد دايرينو لينا. هاد التصويره هادي ما جاتش مع ال design. خليو داكشي غير simple. هذا علاش اخويا زايدين؟ هذا ما عنده حتى شي. انا كنلقاو اذواق تناقش، كل واحد والذوق ديالو، ولكن بحال هادشي ديال كابتن ماجد، هادشي ما هادشي ديال الدراري الصغار. الدراري الصغار. هادشي هادشي كنشوفو بحال دابا في المدارس ديال شي الروض ولا هادي، كتلقاهم دايرين بحال هاد كتبقى ال style هكا. ماشي فريق ماشي كبير، ما design خصكش هادشي ما غتشوفش في ريال مدريد ولا غتشوفو في البارسا ولا غتشوف بحال هكا دايرين بسام ولا كابتن ماجد. لا، اسمح لي، مع احتراماتي، راه كاينين الدراري، كاينين des talents صاحبي، راه كاينين des talents مزيانين، يعطيوكم افكار، كيعطيوكم سميتو، يديروا لك شي حاجة زوينه. اما هادشي ما عجبتني، جاتني كما اش قلت. ما دابا يديروا غير في ال site ديك الساعة ديال الرجاء، كل يعطي افكار ديالو. تعطي يعطي افكار وكتجمع وكتشوف فينا هو اللي مزيان. اما هذا نكذب عليك، هذا شي جات شوية سواقيه هذه، ما لا علاقه. لا علاقه. نتمنى شويه. واحتراماتي لهذا الشخص اللي صايب هذا ال design، ولكن راه لا. ماشي ما جاتش مع هو ال design هي، ولكن ما جاش مع الاكاديمية ديالك. كتلقاها في الحيط ديال شي درب ولا كما قلتي شي مدرسه ولا داكشي، ما في الاكاديمية خاص تكون شي حاجة اخرى عاوتاني كتليق بالقيمة ديال الفرقه. نتمناو انهم تكون شي حاجة محسن في المستقبل. ما بحال هكا ما خدامش اخويا، هادشي ما كاينش. كاين هاد السيد هذا اللي كاين اخبار انه صافي الرجاء بدات كتفكر، صافي خداو القرار بانهم غيبداو يقلبوا على مدير رياضي جديد. يا ندفع السيفين شد بلاصتو. ما سير اخويا، تحب راسك لعب بلاي. هذا مسكين كيجيني كيشبه لك ممثل كيجي في رمانه وبرطال. هذاك حجام. حجام بحالو. الصراحة ما عرفتش كيفاش هذا فرنسي ما عندوش واحد العلاقات وما عندوش واحد ال carrière اللي غادي. وكيفاش غادا دابا الرجاء راه ماركة عالميه، راه ما يمكنش تجيب واحد اصاحبي فرنسي وما الرجاء غيفهموها ولادها. راه ولادها هما اللي غادي يفهموها. مغربي. هو اللي عارفها كيفاش. هو اللي غادي يفهموها، كيفهموها ولادها. منين جا راه ما عطى حتى شي اضافه، راه منين جا ما عطى حتى شي اضافه. كيبان لك جالس كيشوف. هو كيتخلص على التصاور اللي كيتصور معاهم في ملي كيجيبون شي انتداب تيقول شدتوني وكيتخلص. ايوا هذه هي الخدمة مزيان. شي خدمة كي دايره. ساهله معاك. داكشي علاش بغيت انا نمشي. داكشي علاش بغيت ال CV انا. كيمشي تيتكستر كيشدوني. لا، اسمح لي، الادارة عرفات راسها بانه هذا السيد ماشي هو ال profil اللي خاصة الرجاء، حيت بداو من دابا مزيان، بداو من دابا كيفكروا العام الجاي باش يكملوا يبنيو ويشوفوا مع المدير الرياضي ولا اللي غادي كيتواكب التطلعات ديال الفرقة وسميتو الاستراتيجية ديالها ولا ديك l'ADN ديالها، ويجيب لك اللعابه اللي غيمشيو مع l'ADN وكيكونوا عنده هذا كما كيقولوا connexion، كيكونوا عنده معارف وكيعرف اللعابه وكيعرف شحال ديال الحوايج. المغاربة عطينا الله هاد الهبه، كنعرفوا بنادم من الشوفه. والله لا. من التصويره كيقول لي هذا خدام ولا ما خدامش. كيشوفوا شي يقول لك لا لا. لا لا، دابا. دابا الهجوم ما خدامش. الاول كيبان لك السيد راه ما خدامش. هو هذا الصراحة انا صافي خداو القرار بانهم غادي يتخلاو عليه. نتمناو ليه التوفيق ونتمناو ان شاء الله يتوفقوا في يجيبوا اللي غيكون المناسب لهذا المكان، حيت الصراحة المدير الرياضي راه شي حاجه مهمة وكبيره دابا اللي ولات في الفراقي الكبار. هذاك الشيء ديال المدير الرياضي، المدير التقني، هذاك الشيء كيكون الهرم، كيكونوا خدامين، كيكون عنده واحد ال contact مع المدرب، مع اللعابه، يكون تا هو شبعان كره. نتمناو على الله يكون خير ويجيبوا. كنسمعوا انه كيقولوا انه شي يقدر يكون شي لعاب ex لعاب مغربي، ما عرفنا. نخليو ديك الساعة ان شاء الله نشوفوا اشنو غادي يكون. حتى سميتو هذيك امبرو ديال الله يحسن العوان حتى هي راه غادي تمشي. كان شي اخبار تيقولوا يا اما بيوما يا اما نايك يا اما تقدر تكون شي حاجة اخرى. المهم بعدا مزيان كاين الادارة كتفكر بانه، حيت هادشي ديال ال marketing وهادشي ديال التونيات و هو داخل في ال marketing، اللي تجي تدير شي tenue اللي يليق مع. في الفرقة مع ويشيق مع الفرقة. الحجم ديال الرجاء، ماشي الرجاء ضاربين داك الشيء ديال سواق، يسمح لي، ما داك الشيء ضعيف. نايك ولا بيوما؟ انا شنو كتفضل انت؟ يعطيوك دابا هاد الزوج. بيما دابا ولات. بيما مزيانة. علاش هذا دابا الصح. بيما كي نايك شوية طاحت في نايك. Sport ما كت surtout في ال sport ديال الكره ما كديرش شي حاجة مزيانه مؤخرا. هي دابا اديداس و اديداس هما اللي- وبيما شادينها هما اللي دابا. شادين السوق اديداس دابا. وبيما شادينها دابا. كنتمناو صراحة شي حطه بيما، شي serviette بيما. يا سلام. شي كاسكيطه بيما. يا سلام. ياك ولد البلاد، خبز وبراد. والله إلا. ايوا السي فاضلو، خمسة عشي راه باقي كيحفظ. باقي كيحفظ. واش préparيتي شي حاجة ولا غادي والو؟ نشوفوا، حنا باقي مازال كيحفظ. 45 يوم كان عندك هذا وقت هنا، راه بحال هذيك التوقيع، بحال عنده ديك التحضيرات الصيفية جاتو دابا. بحال شي منك التحضيرات الصيفية كيكون عندك وقت كامل باش كتوجد فرقه، عرفتي راه جاتك 45 يوم. وقتها صاحبي ديال سير عاوتاني دخل لي عاوتاني بهذاك لعب لي عاوتاني بخمسة تبدا اللور تخربق وبدات وتبدا عاوتاني دير لينا عاوتاني بهذاك الشيء. دابا راه ما الادارة راه ما غتعطلكش، راه ما عندك حتى شي عذر. راه ما نبغيوش ندخلوا ونبداو نشوفوا الفرقة تالفه في ال terrain. لا. اسمح لي. وقت عندك شهرين كانت عندك، غتكون لقيتي الحل، لقيتي الفرقة اللي غادي تلعب بها titulaire. خطط شنو اللي غتبدل، تكون خدمتي على الكره الثابته، تكونوا خدمتوا على ال tir من بعيد، تكونوا خدمتوا على les automatismes اللي كيكون مزيان، شكون غيلعب هنا، شكون غيكون هنا. تدخل الفرقة تدخل واجده، ما يدخلش هي بنادم تالف. راه 45 يوم راه عرفتي راه جاتنا من هديه من عند راه الله. جات هي هذه. راه جات في الوقت المناسب. وكثر عاوتاني الاخرين، الفراقي الاخرين. والفراقي الاخرين تا هما داكشي بقاو جالسين حداك. تفورماطاو بقاو حداك. داروا لهم stop. بحال والله الا راه بحال هذاك الشيء ديال الكهف الكهف. الكهف باقي باقي داك الشيء هو هو. والله الا صراحة عندك دابا فرصة مزيانه باش تبين لينا بانك راك خدمتي، sinon راه غادي غادي اسمع. راه غادي طيحنا في دوامه وغادي نبداو عاوتاني في التخربيق، وما بغيناش هادشي. راه الجمهور دابا راه ما غاديش يعطلك، راه ما غاديش يرحمك. راه دابا باقي عنده دابا الحظ، باقي عندك الحظ عمي، ما انت باقي مقاد معاهم. عندك كلهم. كلشي. مقاد. شنو هي الاولى بينك وبين نقطة ولعبوا المؤجلات ديالهم وكلشي مزيان. كلشي. دابا ال retour هو كاين. الله يعطيك خويا. صحيحتك دابا. نش على كاين كويس. احصد. لا دابا صافي. تقول لي لا هادي ولا هادي ولا دمعات ولا هذا يلا جبتو ولا لا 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 لا. اسمح لي، دابا بغينا نشوفوا الجمهور راه ما غاديش يبقى يصبر. الجمهور باغي يدخل، باغي يشوف كره، باغي نشوفوا اللعابه، باغي نشوفوا الفرقة كتهجم، باغي نشوفوا الفرقة كتدافع، باغينا نشوفوا الفرقة ما ساهلاش شيء. الفرقة ما ساهلاش. ما ساهلاش. ما ساهلاش. راه غادي يكون ماتش صعيب، ماتش قاصح، واخا في d'honneur، ولكن غادي يكون ماتش قاصح، الماتش راه ما غاديش يكون ساهل. ما ساهلش. راك عارف هاد الفرقة هذيك كيدخلوا كينعسوا لك اللور، contre-attaque، يلصقوا عليك شي بيت. ايوا بقيتي ايوا حنا نبداو بلا ما نبداو ندخلوا بداك التخربيق ديال 3 5 ونبداو نعلموا. خلينا اخويا دابا راه دارت لك، غتكون عندك التشكيلة في الدماغ ديالك، صافي راه ولات معروفه، راك لعبتي ماتشات وديه، راك وجدتي اللعابه، راه تريناو ان شاء الله. عندك كل شيء دابا، اللعابه كلهم متاحين، حتى واحد ما موعد، كل شيء عندك تشكيله من A تال Z titulaire، الا ال trois اللي باقا عندنا ناقصه. كان كيقول انه راه باغي يشوف واحد اللاعب من طنزانيا trois. طنزانيا راه غنفكروا فيه دابا حتى الصيف. عرفت. اما دابا راه اللي عندك هو اللي غادي تقضي به. دابا غتقضي به، يا اما تقضي بولكسو تما، يا اما تدخل بعدي ولا اما صار احسن combinaison هي ديال العملود وبولكسوت. اما خماس خويا لا داك مسكين. خليه اخويا، خليه يرتاح شوية حتى الصيف ويمشي يصيف ولا يمشي يدير شي لعيبة. ما اسمح لي، ماشي profil ديال الراجل هذا. اش بان لك انت، اش من تشكيله غادي تدخل ان شاء الله نهار الحد؟ وفي حراسة المرمى. الحرار. بين الحرار. غادي ندخل في الدفاع مقدم وخفيفي. الجوج. غادي نلعب بولكسوت و ثلاثة. وهذا. العملود. العملود. ال milieu. milieu غادي نلعب مع غازي كعازي. زيد. و واش سميتو؟ برقوق، برقوق راه واجد دابا، خاصو يلعب. برقوق. انت كدير لي بحال لا. داخل play كتبدا تدخل تا دوي يا صاحبي، شاد مانيطا. وراه تنلعب انا، راه دابا مبقاش كاع عقل عليهم انايا، راه بالسيف. يلا، واش جالس كدير حدايا هنا؟ واش كاين شرايبي. صافي، غادي ندخل شرايبي، صافي. غتدخل هادو هما مكعازي. الثلاثة. الشرايبي وشكون اخر؟ هو سميتو برقوق. برقوق. زيد. صافي. القدام. قدام. شراره. سميتو العشرة، لا لا، غادي نلعب حليمي. حليمي. زيد، وراه دخلتي ثلاثة هنا، راه بقاو لك ثلاثة هنا. شرارة وغادي يلعب خافي ولا بريبيلا، هذا سميتو، نسيتي على سميتو، ويسا ولا ما عرفت سميتو، هذا اللي سمحوا كيلعب. لينا حيت حنا سمحوا مسمينو لينا. السمية. مشات هي سميتي هاد نيجيريا، شو دابا 45 يوم تبعت لينا السمية ديالو. كاين نفاتي، الدراري زوينين. وانا فاتي خليها اخويا جالس بحال والو، كنت هو تلفت. انا غيبان ليا غندخل بالحرار. ندير خافي، مقدم، العملود، ثلاثة يلعب بولكسوت. الوسط ندخلو هاد كونتي ويلعب مكعازي ويلعب معاه سميتو هذا. برقوق. برقوق، صافي هذا. وغنشوف شرارة، خافي، النفاتي، شرارة، خافي، النفاتي. ايوا نشوف. او لا يقدر عاوتاني يا اما يلعب الشرايبي، لا ما يلعبش، مكعازي، بوغرين وبرقوق. انا هي التشكيلة اللي كنقولوا هو غيدخل واحد. هو اللي كتبان ليا. ايوا حنا نتمناو على الله يكون خير. نهار الحد ان شاء الله غادي يكون الماتش، نتمناو ان شاء الله الرجاء تربح 3 points باش نبقاو في الصداره. إن شاء الله. ونكملوا نبداو ال retour ان شاء الله مزيان. خليو لينا في الاراء ديالكم شنو بان لكم ان شاء الله، شنو الرجاء شنو غدير، شحال كتبان لكم النتيجه، وشكون هي التشكيلة المناسبة اللي غادا تدخل ان شاء الله. انت شحال بانت لك النتيجة بعدا؟ انا الرجاء 2-0. حتى انا نيت. 2-0 ان شاء الله. نتمناو تكون ان شاء الله لاصقه. نهار الحد نتلاقاو ان شاء الله. جوج في première mi-temps وجوج في ال deuxième mi-temps. دابا انت هي 4. يا غتكون 4. لا، غتكون جوج، انا بانت لي جوج، صافي 2-0 هي اللي كاينه. ايوا هنا وصلنا ل terminus، كنشكروكم وديما رجا والله يعلي الدرجه. واللي كيسمعنا اول مرة مرحبا بكم معنا في برنامج راجا راديو فاميلي. ايوا نخليكم العشران ونتلاقاو ان شاء الله نهار الاحد من إن شاء ورا الله. الماتش، ويكون ان شاء الله الرباح ان شاء الله. والزاهيه. ديما رجا، السلام عليكم.